بيكم في قناتي تشاينا ميد ايزي. الصين حلوة. النهاردة هنتكلم عن موضوع جديد، وهو ازاي الصين اصبحت مصنع العالم. ازاي الصين بقت هي الدولة الاولى اللي بتصنع لكل دول العالم تقريبا. الصين كانت دولة زراعية وكل عمالها فلاحين، وكانت منغلقة على نفسها لغاية ما جه دينغ شاوبينج في نهاية السبعينات وعمل حاجة اسمها سياسة الانفتاح. سنة 1979 تحديدا دين شاوبينج مع كارتر عملوا شوية اتفاقات مهمة جدا خلت التجارة بين أمريكا والصين من تجارة ضعيفة جدا في وقتها لغاية النهاردة توصل لتجارة أعلى تجارة في العالم، وتوصل في الوقت ده من سنة 79 لغاية النهاردة لأنها تكون الصين أكبر شريك تجاري لأمريكا، وتكون التعامل بينهم بالتريليونات. 47% من إنتاج الصين المخصص للتصدير بيروح لقارة آسيا، 22% لأمريكا، 19% لأوروبا، 4% لأمريكا اللاتينية، و4% لأفريقيا. ليه بنتكلم عن الكلام ده؟ عشان نفكر في الفرص. أمريكا اللاتينية وأفريقيا ما زال أسواقهم مفتوحة ونقدر نشتغل معاهم من الصين. موضوعنا بقى النهاردة ازاي الصين قدرت توصل انها تبقى مصنع العالم، ازاي بقت الدولة الاولى في العالم للانتاج والتصدير لجميع الدول. النهاردة هنتكلم في 8 اسباب من ضمن الاسباب اللي ادت لنجاح الصين انها تكون مصنع العالم. اكيد في اسباب تانية، لكن دول اللي احنا هنتكلم عنهم النهاردة. اول الاسباب واول نقطة قوة للصين هي، تخيلوا هي ايه؟ التعداد السكاني الكبير. الصين عدد سكانها 1.5 مليار، منهم 800 مليون عامل، ودي نقطة قوة كبيرة جدا ان فيها عمالة لأي حجم من الصناعة مطلوب يكفي الصين ويكفي العالم كله. في النقطة الأولى اتكلمنا عن عدد العمالة. في النقطة الثانية برضو مرتبطة بالتعداد السكاني، انه أكبر سوق في العالم، 1.5 مليار إنسان مستهلكين، فده بيساعد على وجود إنتاج كمي، إن أي حاجة بتتصنع في الصين بكميات ضخمة جدا بما يقلل التكلفة. رقم 3 من أسباب النجاح إن الصين على عكس دول تانية كتير ركزت في الصناعات الثقيلة والصناعات الكبرى، الصين ركزت بقى على الصناعات الخفيفة والاستهلاكية. هي دي اللي فيها حجم استهلاك أكبر في العالم كله، وهي اللي بتدي حجم شغل مضاعف عن أي نوع تاني من الصناعات. يعني مثلا دلوقتي دول الغرب كلها، أمريكا وأوروبا، عندهم صناعات ثقيلة بس بيعتمدوا في كل الصناعات الاستهلاكية على الصين تماما. ما بيصنعوش الصناعات الخفيفة بنفسهم لأن تكلفتها عندهم أعلى بكتير جدا، فالصين مسيطرة على المكان ده. رقم 4 إن الصين من وقت الانفتاح اللي احنا اتكلمنا عليه سمحت للشركات الأجنبية سواء من أمريكا أو من أوروبا أو من أي دول إنها تفتح مصانع عندها للتصنيع داخل الصين، وده بيقلل التكلفة جدا لأن التصنيع داخل الصين، وفي نفس الوقت الشركات العالمية دي بتطلع الحاجة جوه الصين بنفس الجودة اللي هي محدداها لنفسها، اللي ترضيها وترضي المستهلك بتاعها. خامس نقطة من أسباب نجاح الصين إنها تكون مصنع العالم هي التخصص. إن كل مدينة تقريبا متخصصة في نشاط معين ومجال معين من أنواع الصناعات المتعددة اللي موجودة في الصين. ندي مثال على كده، يعني مدينة شنزن مثلا متخصصة في التكنولوجيا أو في المعدات الإلكترونية، الكمبيوتر والموبايل والمكونات الإلكترونية وما إلى ذلك. مثال تاني مدينة فوشان متخصصة في الأثاث وفي مستلزمات البناء والديكور، وده متكرر في مدن كتير في الصين. وإن شاء الله يبقى عندنا فيديوهات تانية في قناتنا عن كل مدينة إيه تخصصها وإيه مجال النشاط اللي نقدر نستورده منها وتكون هي المصدر المميز للنشاط ده. العامل السادس هو التكامل ووجود مدخلات الإنتاج. يعني إيه مدخلات الإنتاج؟ يعني مثلا صناعة السيارات عايزة مصانع مغذية، مصانع لكاوتش العربية، مصانع للبلاستيك عشان تعمل المنتجات البلاستيكية، مصانع تشغيل معادن. اللي يفتح مصنع في الصين في مدينة معينة بيلاقي حواليه كل المواد الداخلة في المنتج اللي هو بينتجه، ما بيتعبش انه يلاقي كل حاجة. وده للأسف مش موجود في أي دولة تاني في العالم. الصين هي الدولة الوحيدة اللي بتلاقي كل مكونات الصناعة بتاعتها في حواليها. أي دولة تاني في أوروبا في أمريكا بتصنع حاجة لازم تشتري مكونات من الصين أو من غيرها،
وبعدين تجمع. لكن الصين كل حاجة متوفرة طول الوقت حوالين المصنع نفسه. السبب السابع يمكن معرفش حد اتكلم عنه قبل كده ولا لأ، وهو الحس الفني للشعب الصيني. الشعب الصيني بيحب الفنون، فده بيأثر ازاي في الانتاج؟ بيأثر على ان المنتج الواحد بيبقى له آلاف الاشكال والموديلات، سواء ملابس او اكسسوار موبايل او اي حاجة. في كل حاجة بتلاقي اشكال والوان كتيرة جدا جدا، وفيها افكار وتصميم متجدد دايما. السبب الثامن هو الدعم الحكومي للصناعة. الحكومة في الصين بتبني المصانع وتديها لأي حد عايز يعمل مصنع بالإيجار الشهري، بإيجار بسيط جدا يعتبر رمزي. كمان الحكومة بتدي للمصنع دعم صادراتي، يعني المصنع لما بيصدر حاجة لبره الصين بياخد دعم استرداد من الضريبة من الحكومة، لدرجة انه بيبيع الحاجة بره الصين بسعر ارخص من بيعها للمستهلك في الصين. لو عجبك الفيديو وعجبك المحتوى بتاع قناتنا وعايز تتابعنا دايما، اعمل سبسكرايب ولايك وشير وفعل زر الجرس. سلام.